انا بعمل نفسي مش شايفه، مش واخده بالي على طول. ده بيلت ان يعني، ده ما حدش علمه لي. ولا بتزعلي ولا بتعاتبيه ولا اي حاجه خالص. لو زادت ابتدي اقول له على فكره الحكايه دي مش لطيفه يعني، او بلاش وانا موجوده يبقى كذا. تبقى اعمل كده من ورايا يعني. بصرف النظر، ما انت حر. ما هي المشكله في العلاقات ان احنا بنفتكر ان احنا اشترينا بعض، احنا ما اشتريناش بعض، احنا اتفقنا ان احنا عشان مبسوطين ان احنا نبقى مع بعض. طب ما تيجي نكمل حياتنا بقى مع لا بعض. لا بس في ستات في الغيره ما بتهزرش بواحده جت هزرت معاه بزياده بتاع بتولع الدنيا. ما هو ما الستات دي معظمها اتطلقوا ولا ايه؟ مش كده ولا ايه؟ مشاكل يعني.